بالنسبة للناس اللي فيهم الفوبيا بلا ما ننصحهم يكملوا على الفيديو ولا يتفرجوا فيه، حيت هنايا غادي تشوف داك العمق وداك الجو ديال الماء. ما غاديش يجيك نورمال، غادي تحس بالضيقة. اما بالنسبة للناس اللي مولفين راه غادي تجيهم عادية، ولكن هنايا كتسنى غير شي قرش يخرج معاك وانت ما تشوفوش. المهم هنايا كنت كنقلب على الميرو ولا الباديخو بين الجحر وداك الشيء، ولكن للاسف ما لقيتش، كانت بلاصة خاوية. الى عجبك الفيديو دير ابوني ان شاء الله باش يخرج معاك الجديد.